بكم أعزائي المتابعين. حبيت اليوم أشوفكم طريقة عمل صلصة البيتزا. طبعا كل سهلة وأطيب من اللي نشتريها من السوبر ماركت. راح أسوي كمية بحيث أقدر أحتفظ بها بالفريزر وأستخدمها وقت ما أحتاجها. أحتاج 4 ملاعق من معجون الطماطة، ملعقتين من زيت الزيتون، مي حسب الكمية اللي أحتاجها. بالنسبة للتوابل أحتاج ملعقة كوب من الثوم المطحون، ملعقة كوب من البصل المطحون، نص ملعقة كوب من الفلفل الأسود. أحتاج إلى كمية من الزعتر، هذا الزعتر اللي يجي معلب يعني مو اللي بيسمسم، وملعقة تقريبا من النعناع الريحان المجفف، وكمية ملح، وتقدرون تضيفون نعناع مجفف. كلها هاي تنطي طعم كلش طيب. هسه نبدي بطريقة العمل. بطاوة على النار أخلي أول شي زيت الزيتون، بعدين أضيف المعجون وأقلبهم شوية، يعني أنطي حمسة خفيفة بحيث الزيت يدخل داخل المعجون. أضيف كمية مي، طبعا المي راح أضيفه بكل خطوة لأنه هو طالما موجود على النار فراح يتبخر، فأحتاج أزود كل فترة. أضيف هسه التوابل داخل الصلصة. نستمر بالتقليب بحيث تختفي كل التوابل. نضيف بعد مي لأنه حسيت كمية المي شوية قلت. نستمر بالتحريك ونخلي الصلصة على نار هادئة جدا، بحيث تكون يعني أقل شيء 5 دقائق المدة حتى يتسبك عندي الطعم. وكل فترة أقلبها، وإذا أشوفها تحتاج مي أضيف لها. بالشكل هذا. هسه يعني أنا تقريبا كل كم ثانية دا أرجع أقلبها حتى ما تحترق عندي، لحد ما عدت 5 دقائق. وبهالشكل هذا طفيت النار وراح أخليها تبرد شوية. بعد ما بردت عندي الصلصة راح أعبيها بزجاجة نظيفة، وتكون لها غطاء بحيث أحكم إغلاقها داخل الثلاجة. تقريبا تبقى أسبوع إلى أسبوعين، وبالفريزر تبقى أشهر ما عليها شي. مثل ما قلت لكم طعمها كلش طيب وأطيب من الجاهز، وحتى القوام مالتها يكون يعني حلو. وأكيد يعني فتشي على إيدنا ونظيف وضامنين مصدره. طبعا مو بس بالبيتزا، تقدرون تستخدموها ويا المعكرونات، تقدرون تستخدموها ويا اللحم بعجين. انتظروني بالفيديو القادم إن شاء الله، راح أقدم لكم البيتزا شو راح أسويها مع هاي الصلصة. وشكرا لمتابعتكم ومع السلامة.